حفظكم الرحمن من كل شر. آمين. بعدها أستحضر أمامكم الخطيبة خديجة الكبرى بنت خواجة مقبول من الصف الخامس، موضوعها الاهتمام بصلاح القلب. عليها أن تأتي وتشرحي موضوعها، فلتتفضل مشكورة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم، أما بعد. قال الله تعالى في القرآن الكريم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه. يا رئيس الحفلة والمعلمون والمعلمات وأخواتي في الله، أنا خديجة الكبرى بنت خواجة مقبول من صف الخامس، أريد أن أخطب أمامكم خطبة مختصرة حول موضوع الاهتمام بصلاح القلب. أخواتي في الله، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله تعالى واعلموا أن مدار التقوى على إصلاح القلوب، كما جاء في حديث البخاري: إن في الجسد مضغة إذا صلحت صلح الجسد كله وإذا فسدت فسد الجسد كله، ألا وهي القلب. أخواتي في الله، فمتى صلح القلب بالإيمان بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر والقدر خيره وشره، وصححه ذلك بالمعرفة وحسن الاعتقاد، ثم توجه القلب إلى ربه بالعنابة والقصد وحسن الانقياد، فإن الجوارح كلها تستقيم على طريق الهدى والرشاد، فصلاح الجوارح ملازم بصلاح القلوب، فاغتموا رحمكم الله. أخواتي في الله، إصلاحها بحسن النية في كل مطلوب، فإن الله لا ينظر إلى صوركم وأعمالكم ولكن ينظر ما أكنته القلوب، فأخلصوا الأعمال لله في كل ما تأتون وما تذرون، وأنيبوا إلى ربكم واطمعوا في رحمته لعلكم ترحمون. فالعمل اليسير مع الإخلاص خير من الكثير مع الرياء، فالثمرات الطيبة إنما تحصل له لمن حقق النية والتقى، فمن أصل باطنه أصله الله له الأحوال وسدده في الأقوال والأفعال، كما قال تعالى في سورة الأحزاب: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وسلوا أموالكم أن يطهر قلوبكم من الغل والحقد ومن الكبر والتعازم على العباد والحسد، كما جاء في حديث البخاري: لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه. أخواتي في الله، فتوبى لمن أخلص لله في أقواله وأفعاله ورجى فضله في حاله وماله، وطهر قلبه من البغضاء والعداوة للمسلمين، وتعاون معهم في أمور الدنيا والدين. وويل لمن تعلق قلبه بأحد من المخلوقين أو امتلأ من الغل والحقد على المؤمنين. أما الأول فإنه يسعى في ألو الدرجات، وأما الآخر فإنه يتردى في معوى الهلاكات. أخواتي في الله، اللهم يا مصلح الصالحين أصلح فساد قلوبنا، ويأمن بيده خزائن في كل شيء عاطنا بمطلوبنا، ويغفر الذنوب جميعا، اغفر ذنوبنا واستر عوراتنا عيوبنا، إنك أنت الجواد الكريم. علينا أن نصلح قلوبنا في كل حال ومكان. أخيرا أدعو الله تعالى
أن يوفقنا على أعمال الصالح وأرضينا يا ربنا. اللهم إني أسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. آمين ثم آمين. وما علينا إلا البلاغ المبين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.